السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الله شعبان من مدرسة الشارقة الأمريكية فرع الشارقة، مع أستاذ كريم شاد القصاص. الحمد لله اليوم استلمنا ال kit تاع الروبوت. عنا الونش pulley kit هاي تاعت الروبوت، وفي البرمجة programming add-on kit، وال mechatronics add-on kit، الأشياء اللي بنستعملهم للروبوت، وال kit تاعت ال competition تاعت المسابقة. هلا بهذا الفيديو راح نبلش نفتح البوكسات، ال kits، ونشوف من شو بتكونوا. نبلش بال competition base kit. اول شي حاطين لنا التعليمات كيف نستخدم، حاطين تعليمات كيف نستخدم ال joystick الروبوت. هون حاطين ال update تاع البرنامج، وهون بعلمه كيف واحد ال student طالب يكون مستعد للروبوت للتشغيل والمسابقة. okay، اول شي حاطين لنا اياه هو ال Clawbot kit المتكون من اغراض الروبوت. ثاني شي ال booster kit. هون حاطين لنا ال joystick اللي هو الريموت تاع الروبوت، وهون في ال Cortex microcontroller، وال claw kit، وهون ال charger الشاحن تبع ال battery smart charger، وهاي كمان smart charger، وهون البطارية robot battery، هون بطاريات، هون ال cord ال power cord اللي هو نفس الشاحن، هون في عنا ال motor controller، هون مفاتيح ال Vexnet robot Vexnet keys، ومعنا ال backup battery holder، هذا ال tether cable، ومعنا هون ال wire motor. وحاليا رح نفتح ال mechatronics add-on kit. بالتجهيزات للروبوت عندنا حديد نفس السكك، وعندنا extension cables، وكمان حاطين again ال wire motor، حبال بلاستيك او rubber، هون last ال rubber band لاستيك اللاستيك، هون ال hinges للروبوت، هون قطع كمان حدايد للروبوت كمان، هدول عجال الروبوت. هون في عنا ال high strength sprocket and chain kit. طبعا كله هدول بيستخدم للروبوت. وهي ال gear، فعنا ال high strength gear kit، وهون ال rack gear، وفي عنا ال omnidirectional wheel عجل. هون عنا ال tank tread upgrade kit، حاطين bumper switch، motor controller، limit switch، و additional high strength chain. هون معنا ال kit تاعت البرمجة، programming add-on kit. معنا ال LED indicator ضواو، لازم نمسكهم شوي شوي عشان ما يخربوا معنا. هون كمان cables، 3 wire cables. هون نفس الشي حاطين لنا اثنين 2 wire motor. Optical shaft encoder، ال line tracker، هنا ال motor integrated encoder module، ultrasonic range finder. دول بيستخدموا كلهم للبرمجة. هون ال bumper switch وال limit switch. كمان حاطين لنا omnidirectional wheel عجلات، وال motor controller again. كمان واحد motor controller، وعنا ال potentiometer. شكرا لمتابعتكم.